الوسام عندي لكم واحد المفاجأة، وحنا كنصادفوا معنا من خلال هاد الأشغال واحد الشيفور مخضرم معنا، شيفور سيبو شعيب، شيفور من المخضرمين وما أدراك ما شيفور اللي ضارب الطرقات البراري، شيفور مجرب غادي نسمعوا ليه اليوم وغادي يحكي لينا بعض الكلمات الرائعة، النثر الجميل والشعر الزجلي، عنده كلمات زوينين ورائعين. سيبو شعيب السلام عليكم، كي داير اخويا لاباس عليك؟ بخير. اجي نتفضلوا مع سيبو شعيب وغادي يحكي لينا شي حاجه زوينه. سيبو شعيب كي داير اخويا لاباس عليك؟ بخير. كي داير مع تا شي فوريت؟ الحمد لله. تفضل سيبو شعيب قول لنا الكلمات ديالك الرائعه والجميله. بسم الله، هذه قصيده على الدنيا وعلى الماء. الدنيا هي الماء وبلا الماء ما يكون حتى واحد. يا الدنيا والماء، الدنيا زينه لكن بيبانها مختلفه، فيهم اللي تدخلوا تكسى وفيهم اللي تدخلوا تنسى، فيهم اللي مسدود اللي مسو فات الحدود، حد لبكى الدموع ومول الجريمه يبقى ديما مخلوع. الماء الا داع ما بقى مطرد، وبنادم الا تلف يشد الارض. بنة الماء داتو الخابية والقنبورة، والصدى لابد ما يتربى في السطولة. اللي طلبك على الماء لا ترديه، العزيز عليك في هاد الدنيا تحفر حفرة وتدفني. ونفس الحالة إلى كتاب وسبقتيه، الحمل عز ما يخنز، والعجاج إلى كثر كاع الخبيبة كتهز. شفت الماء فين خلق فين بقى، ومعلق بلا متسرقة. سمعوني علقت الماء وكذبوا فيها، واللي قال الماء ما يتعلق يوريني البصله اش فيها. السلام عليكم. شكرا، بارك الله فيك، الله يحفظك وتبارك الله عليك، حياك الله. اقول لي منين جبتي هذه الكلمات الزجاليه، منين جبتي هذا الشعر هذا؟ من الجبال والطرقان كتشد الطريق وكتبقى تونس بهذه الكلمات الرائعه والجميله. سيبو شعيب الله ينصرك والله يحفظك والله يعاونكم، شركه الهلاوي تبارك الله عليكم، حياكم الله. شكرا اخويا.